لك أنا مالي غالب. لنفرض إنه صح وزوجك ما كان ميت، شو رح تعملي؟ مين هالزلمة؟ أنا اسمي سام الشمالي، عم تفهمي؟ رح تخليه يرجع؟ امرأة. بتمنى منك تجاوبيني بصراحة. يومياً 6:45 المساء على MTV.